وأنت ما شاء الله تبارك الله هالقصيدة الوطنية هذه رد للجميل ورد للعطاء. ما في شك، ما في شك. 300 عام يعجز وصفها عذب الكلام، 300 عام يتغنى بها كل الوجود، 300 عام كانت نور لقلوب الأنام، توحيد وبطولات صاغتها براغمة الأسود. محمد ابن سعود ضاح النور والدنيا ظلام، واقبل يبايع كفها الطاهر مشايخ البدود. الله الله. واركى لها تركي ولد عبد الله السيف الهمام، بس سيف الأجرب رجع المطنوخ ميراث الجدود. كافو، الله يجعلهم بالجنة. واقدم معزي وسط صدره عزم وبكفه حسام، وحد شتات قلوب كانت قاسية مثل الحيود، حتى اجتمع حوله قرانيس الجزيرة باهتمام، والجهل ولا يا عسى ايامه علينا ما تعود. آمين. واصبح كيان ما يروم الضعف ولا الانهزام، دايم مكانه فالصدر والجود من خيره يجود، في صحصحة مسجد رسول الله مع البيت الحرام، اللهم صل وسلم عليه، فيها الرجال اللي لشرع الدين والدولة جنود، واليوم في عهد الرخاء والمجد والخير التمام، في عهد سلمان الحزم والعزم وحراز الحدود، في عهد أبو سلمان سيف المجد وبعيد المرام، عهد التقدم واستباق الوقت واثبات الوجود. كافو. في عهد مقدام الحضارة يوم قيدت بالزمام، محمد اللي معه وردنا لصافية العدود، ابن الإمام ابن الإمام ابن الإمام ابن الإمام، هذا ولد سلمان بن عبد العزيز ابن سعود. وسلامتكم. كفو والله، وانت سالم، صح لسانك، والله والف نعم، خادم الحرمين الشريفين.